فريد، ممنونتك على هيدي الليلة الحلوة، ممنونتك انك نسيت الاذى اللي اذيتك اياه، ممنونتك على كل شيء. بسيطة ما يهمك، وساعة اللي بتحتاجيني أنا موجود. شو في؟ ليه كل هالصريخ؟ في انه عملتك السوداء خلتني اتحمل اهانات من وحده شريرة بلا اخلاق مثل سوريا. بيي ما تحكي هيك عن اختي. شو انت كمان بدك تتطاولي علي؟ لا بس هيدي اختي وانا بحبها. لو تشوفي هي شو بتحبك وشو بتريد مصلحتك. امبلا هي بتحبني وانا بعرف هيدا الشيء، بس هي بتتضايق مني لانه انت بتميزني عنه. اطلعي لاوضتك يلا، روحي من وجهي احسن ما فيش خلقي فيكي، يلا.